بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. أهلا وسهلا بكم. نظبط الإعدادات. بسم الله الرحمن الرحيم. Admit all. أهلا وسهلا بكم جميعا. يا ترى الصوت واضح؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هلو دكتور مارينا. يا أهلا يا دكتورة زهر، دكتورة إيمان. Recording in progress. ماشي. Thank you. Welcome everybody to our weekly scientific meeting, Scientific Monday. في أي question في last webinar؟ احنا كنا عرضنا مجموعة من الحالات. في أي أسئلة بخصوص الحالات دي قبل ما نبتدي في الويبينار الجديد؟ أي أسئلة، أي questions regarding last episode cases؟ مفيش أي أسئلة خالص. ده له معنى من اتنين، يا إما محدش فاكر الحالات كانت إيه، يا إما محدش حضر. طيب، مكان البيوبسي في حالة الساركويدوزس، هو هناخدها من دايركتلي من الليجن، يعني مفيش هنا لان ده اتش اند اي، فانت هتشوفي الجرانيلوما تسليشن قدام حضرتك، البليك او النوديول، وتاخدي منها على طول. مفيش يعني بريفرنس ان انت تاخد من الايدج فيرسز السنتر او تاخد بريليجنال او حاجه. خلاص، انت بتاخد من الحته اللي انت شايف انها تبقى هتلاقي فيها الجرانيلوما. وعليكم السلام ورحمه الله دكتور ايهاب. ناخد من انهي حته يعني؟ لا، هو ناخد من يعني فريش ليجن المفروض. يعني تحاول تسال العيان، لو انا هاخد بايوبسي، اسال العيان اكتر اصابه جت جديده هي ايه، هيشاور على واحده يقول لك دي اجدد واحده. فاعتقد دي دايما تبقى افضل مكان تاخد منه البايوبسي. في سؤال، بس قصدي ما فيش، لان في بعض الامراض انت الافضل ان انت تاخد مثلا من البريفري. امراض كتيره جدا زي البوروكيراتوزس ما تاخدش من السنتر، زي مثلا الاتروفيك الاي او الديسكويد اللي حاول تاخد من البريفري شويه، ما تاخدش من السنتر اللي هو الاتروفايد. كمان الانيولار لايكن تاخد من البريفري شويه. لو هتعمل دايركت اميونوفلوريسنس بتاخد بيري ليجنال، علشان تبقى الانتيجين والانتي بودي والاميونو رياكتنت ستيل بريزيرفد في التيشوز وما حصلهاش كونسامبشن. دكتورة رانيا بتقول لا فاكرين سكليروديرما وهايبو بيجمنتد ام اف. ماشي يا دكتورة رانيا، انت اصلا شاطرة يعني. طيب، نقول بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. كلينيكال كيسز النهارده هتبقى كلينيكال كبسول بجد. احنا مش هنتكلم على حالات كتير، بس اعتقد الحالات النهارده لو انتوا طلعتوا مايندد بيها انا هكون كسبان كتير. based on our survey، احنا عملنا سيرفي الاسبوع اللي فات وانا عملته بتطبيق كده جميل. السيرفي ده الهدف منه ان احنا ننسق وننظم الميتنج الاسبوعي ده باكتر شكل ممكن. يعني اول حاجه انا عملت سيرفي على مواضيع اللقاء العلمي. السيرفي ده الاحصاء اللي قدام حضراتكم دي احصاء مبدئيه، لسه بيتعمل عليها احصاء اكتر واكتر، لان لسه في ناس ستيل بتنجيج في الريسبونس او على اللينكات. فانا بحاول اعرف دماغ الناس فيها ايه. الناس عايزه ايه؟ عايزه كلينيكال كيسز، كلينيكال ديرماتولوجي، ولا عايزه ديرموسكوبي اكتر، نعمل فوكس او مور هايلايتنج على الديرموسكوبي، ولا الديرما باث، ولا الليزرز، ولا الاوفيس بروسيدرز؟ فطلعت اكتر نسب كانت في الكلينيكال كيسز وفي الاوفيس بروسيدرز.
وبناء عليه إن شاء الله الخطة بتاعة الشهر الجاي هتبقى clinical cases وoffice procedures إن شاء الله. يمكن الويبينار اللي جاي نحاول نعمل office procedure، حاجة من ضمن الoffice procedures. كمان مدى انعكاس حضور المحاضرات على الأداء الإكلينيكي ده مهم جدا، والنسبة دي في الحقيقة أنا كنت سعيد بيها إن ألاقي 62% إن في يعني ريفليكشن بشكل قوي. يقول لك إحنا المحاضرات دي بتعكس شغلنا على على المرضى، و 38% بيقولوا إن برضه في انعكاس جيد، وإنه 0% لا يوجد انعكاس. دي يعني دي أكتر نسبة أسعدتني، إن إحنا ولو بنسبة 1% نقدر نغير من فكرة، من نعمل هايلايتنج الحالة لحاجة تفتكرها ما تنساهاش، وهكذا. الدرماتوباثولوجي ما حدش اختاره خالص يا دكتور مارينا، مش عارف ليه. انت حزينة وانا حزين والله. you are sad I'm super sad. الدرماباث مهم جدا، وهو من وجهة نظري هو اللي بيخليك تفكر 3D في الجلدية. يعني لما تشوف الفاكتس اللي بتحصل في التيشوز وتفكر فيها you just think in it، وتبص للسقف كده زي ما انا ببص دلوقتي، عمرك ما تنسى الامراض ولا تنسى الباثوفيسيولوجي على فكره. يعني حتى ايفن احكامك وقدرتك على فهمك للباثولوجي هيسهل عليك حاجات كتير، هيسهل عليك في الباثوفيسيولوجي، هيسهل عليك في التريتمنت، حتى انت هتعالج المرض ده ازاي. فالديرماباث ده مهم. طيب احنا هنبتدي النهارده just two cases، فهي كلينيكال كابسولز، واحنا مش هنثقل على حضراتكم النهارده. كان من ضمن الدروباك بتاع السيرفي الناس مش مناسبها الميعاد. ناس كتير يعني الاحصاء بتقول انه يعني 30 عفوا 40% الميعاد مناسب و30% مش مناسب. بس انا مش لاقي لها حل يعني هحاول الاقي لها حل، بس في الحقيقه ما فيش حل غير ان انا اعمل الويبينار 10:30 بتوقيت القاهره. يعني مش لاقي حل فعلا. جايز في المستقبل نلاقي حلول. النهارده هنعمل two cases، case number 1 case number 2. انا طبعا I'd like to thank دكتور مارينا جورافلوفا. دكتور مارينا دي my real backbone في الحقيقه. هي بتساعدني جدا في even في الباوربوينتس والديزاين بتاع الباوربوينت. جزء كبير من محاضراتي هي بتحط اليوكرينيان تاتش بتاعها. ف thank you دكتور مارينا. Case number 1 brief عنها كده: multiple symmetrical lesions on lower extremities we will discuss. Case number 2 solitary facial lesion. دي حالة ودي حالة، وأنا واثق إن الحالة الأولى مش هقول لك ما حدش هيجاوب عليها، وده مش ده الهدف من عرض الحالات على فكرة. الهدف إن الحالة دي جت العيادة وتم تشخيصها، فأرجوك don't miss the diagnosis. طيب نبتدي case number 1. سلوجان كده خفيف: things are not always what they seem. The first appearance deceives many. يعني الانطباع الأول أحيانا يكون خاطئ. تمام. الفيرست impression ممكن يبقى خاطئ جدا. ما تتسرعش في التشخيص. don't rush diagnosis. طيب نقول بسم الله ونعرض الحالة الأولى. The male patient, 42 years old, came to the clinic complaining on asymptomatic small brownish hyperkeratotic papules distributed symmetrically on both lower limbs. والsurface بتاع البابيولز دي كان dry, a little bit warty surface خلينا نقول, or some of them show dry verrucated surface, و some lesions show scales. يبقى الحالة دي bilateral symmetrical asymptomatic tiny papules. ممكن نضيف الكيس دي المحاضرة بتاعة التايني ديرماتوزيز، أنا سبق وعرضتها وكان فكرتها جميلة قوي. الأمراض اللي هي تيجي حبيبات دقيقة أو حبيبات صغيرة. دي صورة تانية يعني accordingly الكلينيكال eye examination multiple
1 to 5 millimeter lesions هي tiny. Symmetrical distribution on both lower limbs. Tend to hyperkeratotic to brownish يعني عفوا tend to brownish papules وممكن hyperkeratotic surface أو verrucated surface أو warty surface وother show some scaling on the surface. أنا هقف هنا. إيه اللي هنعمله تاني في الحالة دي؟ يعني إحنا شايفين حالة بالمنظر ده والراجل ده يعني هقول لك أبيضاني شوية وأكيد هنفكر في حاجات. إيه الديفرنشال في الحالة دي؟ ديفرنشال دايجنوزيس لو أنا حالة جات لي بالشكل ده في عيان 40 سنة وأبيضاني، إيه الموست common benign tumor in human beings؟ إيه رأيكم؟ أنا بتكلم عن إيه؟ الموست common benign tumor. أيوه كده، ستاكو كيراتوزس. دكتورة منى قالت، في الدكتورة آلاء سورايسي فورم، في الدكتورة دينا قالت فلاجيل ديسيز، فليجلز ديسيز. في حد بيقول انجيو كيراتوما صعبة شوية. في ناس قالت ستوكو كيراتوزس، خلاص قلناها، او سيبوريك كيراتوزيز. وات ايلس؟ شغل دماغك في الريجونال ديرماتولوجي، شغل دماغك ايه اللي ممكن يجي بالشكل ده. هي الوورت ما تجيش كده، يعني ليه ما حدش قال وورتس؟ ده انا عمال اقول لك وورتي سيرفيس، وورتي سيرفيس يعني اضعف الايمان، يعني disseminated verrucosis ممكن، او disseminated warts. I think ان احنا ممكن نقول ده. حد معترض؟ مش ممكن. common is common. السكيلز does not preclude warts على فكرة، ممكن تبقى wart برضه، ايه المشكلة؟ الابيديرمو ديسبليزيا فيروسيفورم، الناس بدأت تفكر. في حد قال لك دريير، طب ما ينفعش نقول الاكروكيراتوزس فيروسيفورم اوف هوبف؟ مش هنقول دريير، هنقول الاكروكيراتوزس فيروسيفورم اوف هوبف، صح كده؟ يبقى الناس مجرد ما ادينا الكلو بدأت تفكر، بدأت المكنه بتاعه الاركايفنج للدرماتولوجي في دماغك تطلع ديفرنشال. في حد يقول لك تي بي، لا تي بي صعبه شويه. كيرلس ديسيز، واو، في حد بدأ يقول كلام حلو. بس كيرلس ديسيز برضو خلي بالك هو اتش، انا بقول لك هنا ده اسيمتوماتيك. كمان الكيرلس ديسيز هيبقى فيه كريتيفورم بابيولز، ممكن تشوف البرفوريتنج بابيولز ده، هي برفوريتنج فوليكولايتس مش موجوده. كمان الكيرلس ديسيز ممكن يجي مع الرينال ديس اوردرز اكتر او مع الدايبيتكس اكتر واتشنج وحاجات من دي. ده كل ده مش موجود، لكن كونك تفكر ان كيرلس بيجي هنا وممكن يجي بالشكل ده شويه، برضه كلام محترم. في حد شاطر جدا دكتور مصطفى بيقول البورو كيراتوزس، وده برضو مش غلط، بس هيبقى which type of porokeratosis؟ هيبقى disseminated superficial type مثلا، ممكن مش الكلاسيك اكيد ومش المايبيلي. ماشي، كل دي good differential diagnosis. ايه النكست ستيب اللي هنعملها في حاله زي دي؟ يعني انا بالعين المجرده انا عرضت على حضراتكم اللي انا شفته، هنعمل ايه بقى الخطوه الثانيه يعني للمريض؟ هنعمل له ايه؟ ديرموسكوب. طيب انا هعرض على حضرتك الديرموسكوب اهو، وهل الديرموسكوب ده فادك ولا لا؟ ده السؤال. يعني ده ليجن وده الديرموسكوبي بتاعه، وده ليجن تاني وده ليجن تالت. هل الديرموسكوبي هنا فادك؟ هل عمل يعني دايركت، تقدر تعمل دايركت دايجنوزس كده، او تقدر تقول حاجه؟ اظن صوره الديرموسكوب عاليه الجوده، اسرح فيها وشوف. لا ليه يا دكتوره الهام؟ لا طبعا نقدر نقول حاجات. يعني بالمنظر ده على الاقل هاكسكلود حاجات. يعني لو ما قدرتش اشخص فانا I can exclude. You can use dermoscopy just to exclude. فاول حاجه هعمل لها exclusion، الحاجه الواضحه جدا بالدرموسكوبي هو السيبوريك كيراتوزيز. ده مش منظر سيبوريك كيراتوزيز خالص، فبالتالي it's not ستاكو كيراتوزيس. طب بص كده، دي يمكن صوره اوضح شويه اهي. الليجنز في براونش باك جراوند، وفي سبارس سكيلينج، وفي
حابب تقول fine scaling on brownish this background، وممكن brown dots، كل ده ممكن نقوله. طب اللي فاتت دي ممكن تقول structureless whitish area موجودة، ممكن تقول adherent scales وفيها structureless whitish area وفي background of dull erythema أو dull pigmentation. كل ده ممكن توصيفات تقولها، لكن هتلاقيك كده التوصيفات دي ولا هي ماشية مع الوورت ولا هي ماشية مع السيبوريك كيراتوزيز. يبقى أنا استخدمت الدرموسكوب علشان أكسكلود حاجات، لكن لو هي سيبوريك كيراتوزيز هشخصها بالدرموسكوب. طب هل ممكن تطلع اكروكيراتوزيس فيروزي فورم اوف هوب؟ ممكن. هل ممكن حد بيقول لي هايبر كيراتوتيك لايكن؟ صعبه شويه دي، ما يجيش بالاحجام الصغننه دي، وبعدين الهايبر كيراتوتيك لايكن ده لازم يبقى اتشي، فكمان ومش ده الدرموسكوبي بتاع اللايكن كمان، فتقدر تطلع اللايكن بره الموضوع. فحد قال ايرابتيف سيرنجوما، كلام يعني الناس بدات تجود، بس برضه يا دكتوره وفاء تفكير مش بطال، بس ما بيجيش هنا. الايرابتيف سيرنجوما مينلي في الترانك، وبتبقى تاند تو سكين كولرد، تاند تو سكين كولرد. ديسكويد ال اي لا، الهايبر كيراتوتيك فاريانت بتاع الديسكويد ال اي مش هيجي بالمالتيبليسيتي دي، ومش هيجي سيمتريكال وبايلاترال، خلي بالك من التوصيف. انا همسح بس الناس اللي ايه، في ناس عماله تكتب كلير. ماشي. طيب يبقى انا استفدت من الدرموسكوبي exclusion of seborrheic keratosis of wart. يبقى اكيد ايه what's next؟ هنعمل ايه؟ هي الحاله كده ما خلصتش تشخيصيا، يعني ممكن نتكلم بس هنشخص في ايه؟ lichen amyloidosis it's asymptomatic، صعبه. psoriasis ممكن، انت عايز تقول الفوليكولار psoriasis بس هو مش قوي كده، بس ممكن. يبقى we will take biopsy. ادي البيوبسي. Can could anybody comment on this histology او dermatopathology؟ انا عايز comment. شايف ايه؟ اوصف ما ترى من فوق لتحت. الاستراتم كورنيوم دي طبيعيه، خلي بالك السايت اوف بايوبسي هنا منين؟ من الانتيريور سيرفيس اوف ذا ليج، فبالتالي الاستراتم كورنيوم بالشكل ده طبيعي ولا مش طبيعي؟ يعني اقول عليها ده normal thickness of stratum corneum ولا hyperkeratosis؟ طبعا ده hyperkeratosis، مظبوط. ماشي. طيب والستراتم سباينوزم بحجمها طبيعي ولا مش طبيعي؟ والستراتم جرانيولوزم طبيعيه ولا مش طبيعيه؟ ممكن نتفق او نختلف على ده، بس صعب يبقى حجم الاستراتم كورنيوم ذات اكستنت وكل الابيديرمس ذات اكستنت، يعني هي العمليه نسبه وتناسب، الا لو هتشتغل في بالم اند سور. لكن نقدر نقول سكين نان جلابورس سكين ويطلع كل ده ستراتم كورنيوم ودي بس الابيديرمس، فتقدر تقول لا ده الابيديرمس هنا شويه في اتروفي، شويه مدي على اتروفي، يبقى ده تاني حاجه. الناس عينيها حلوه، بدا يقول لك في باند اوف انفلتريشن، او نقدر نقول لايكينويد باترن اوف انفلاميشن، او لايكينويد انفلتريت، ده واضح جدا، يبقى دي تالت حاجه. ورابع حاجه ايه اللي في الزاويه والكورنر ده وعاملين عليه هاي باور؟ مش ميلانوزومز، دي ميلانوفاجس، يعني ميلانوزومز وقعت في الديرمس وانجالفد باي ماكروفاج، يبقى ده الباثولوجي. هايبر كيراتوزس، ريلاتيفلي اتروفيك ابيديرمس، خلينا نقول ريلاتيفلي لانه ممكن نتفق او نختلف، وفي لايكينويد انفلتريت، وفي ميلين اللي هو ميلانين انكونتيننس وميلانوفيجس. المنظر ده بتاع ايه؟ في ناس قالت لك لايكن، خلي بالك. طيب اللايكن بيبقى مش فيه هايبر جرانيولوزس شويه؟ احنا مش شايفين هنا هايبر جرانيولوزس، بالعكس ده الجرانيولار سيل لاير صغننه، يا دوبك لاير واحده وماشيه بالعرض ومتوازيه، يعني الجرانيولار لاير هنا زي هنا زي هنا. ده انت تقدر تقول في هايبو او ريلاتيف هايبو جرانيولوزس،
فيبقى ده شوية against اللايكن. كمان أنت عينك على البيزل سيل لاير شوية ما فيش فيها خالص vacuolar artration في البيزل سيل لاير، يعني البيزل سيل لاير a little bit intact، فما فيش اللي هو يعني الفاكيولار ارتريشن والعنف بتاع اللايكن ده، يعني مش موجود او ممكن موجود بشكل بسيط. يبقى في هايبر كيراتوزس وفي slightly atrophic epidermis with hypogranulosis وفي vascular dilatation وباند لايك lymphocytic infiltrate وفي pigment incontinence في السوبرفيشال dermis. مع الكلينيكال اللي احنا شفناه مع الحاجات التانية يبقى دي ايه بقى؟ يبقى ديت الهيلب او الهايبر كيراتوزس لينتيكولاريز بيرستانز، وده اللي هو اسمه فليجلز ديسيز، وفي حد شخصه. انا هرجع في الشات ودكتوره شاطره جدا، مين يا ربي بس احاول اجيب اسمها، يعني thanks to her والله، اللي هي مين؟ هي فين؟ انا بحاول ارجع بالشات يا جماعه. اول حد قال فليجلز مين؟ دكتوره دينا عصمت. دكتوره دينا عصمت والله يعني بيرفكت، ثانك يو. دي حد مايندد بالهايبر كيراتوزس لينتيكولاريز بيرستانس، فبالتالي يعني ثانك يو دكتوره دينا، انت ما شاء الله عليك النهارده 100 100. طيب يبقى الحاله دي التيك هوم مسج منها ايه؟ ان انت خلي بالك يعني لما تشوف الحاله مره في حياتك نيفر ايفر ان انت تنساها، وكمان كانت جود تشانس تو ميمورايز الدرماتوزيز اللي may mimic each other in such territory in such place. يعني كلنا فكرنا في الاكروكيراتوزيس فيروسيفورم اوف هوبف، ناس قالت الاستاكوكيراتوزيس، ناس قالت حتى الوورت، ناس قالت حاجات كتير، وطبعا الفليجلز كان من ضمن الامراض دي. طيب الفليجل ديسيز ده رير انتيتي مش هتشوفه كل يوم، وهاو تو مانج انا هقول لكم دلوقتي، بس هو رير انتيتي وهو matter of debate either it is inflammatory dermatosis ولا نوع من انواع الديسوردرز اوف كريتينيزيشن. يعني هو واحد من الديسوردرز اوف كريتينيزيشن ريتنشن هايبر كيراتوزس، الهايبر كيراتوزس ده جه بسبب الريتنشن، ولا الانفلاميشن هو كان البرايمري ايفنت وبالتالي هو شبه اللايكن كده، وكل اللي حصل فيه الابيديرمس ده سكندري ايفنت للانفلاميشن. هي ستيل ا ماتر اوف ديبيت. بداوا يرجحوا ان في جينيتك باك جراوند، لكن بيلاقوا ان في حالات سبوراديك كتير، فبالتالي برضو حته مفيش specific genes isolated in such disorder، ففي حالات فاميليال ونون فاميليال، فحته الجينيتك باك جراوند دي برضو مش قوي يعني، وهي still a matter of debate. التريتمنت او how to treat such case ده المكتوب في الليترشر، وطبعا مفيش جايد لاين لان الكيسز دي رير، لكن ده المكتوب: الامولينت، التوبيكال ستيرويد، التوبيكال فيتامين دي، الفوتوثيرابي زي البوفا. حتى بيتكلموا على الابليشن، بس ان انت تابليت ليجن باي ليجن ده ممكن يبقى هازاردوس وممكن يعمل كوزموتيك كونسيرن، يعني يعمل اتروفي ولا يعمل مشكله في الجلد. بيتكلموا ان الافيكاسي عاليه مع الفايف فلورويراسيل. كان في الكريم اللي هو الافيودكس، بس طبعا ما عادش موجود في مصر بقاله فتره، بيجيب نتائج كويسه جدا، بس مشكلته الانفلاميشن العنيف والبيجمنتيشن اللي ممكن يعقب هذا الانفلاميشن. ده التريتمنت اللي موجود، وطبعا التريتمنت شويه تشالنجينج، وشويه الريزلتس مش افضل حاجه في الدنيا، لكن على النقيض ان هو اسيمتوماتيك ومش بيشكل مشكله للمريض، ومش يعني ما بيقلبش الحاجه تانية يعني. في بعض الاوثرز some authors بقى علشان بمناسبه الكيرلز ديسيز some authors put فليجلز and curls in one spectrum. الفليجلز ديسيز ده الموست بناين بول، والاكوايرد بيرفوريتنج فيليكولايتس او كيرلز ديسيز اون ذا اذر هاند ده اسيمتوماتيك، ده اتشي، ده بيجي في النورمال سكين، ده بيجي او في النورمال بيرسونز، ده بيجي في الدايابيتيك والرينالز، لكن هو حطوهم في سبيكترم واحد.
في بعض الاوثرز يعني think like that يعني. اهو برضو الشيء بالشيء يذكر. اي سؤال على الحاله دي، طبعا هي حاله interesting، ويعني اعتقد التيك هوم مسج not to forget hyperkeratosis lenticularis peristans. كيس نمبر 2. كيس نمبر 2 بقى، شوف الموتو ده ولا السلوجان، it's better to see once than hear 100 times. يعني ممكن الحالة دي تقراها في الكتاب 100 مرة، بس إن شفتها مرة never ever إن شاء الله تنساها بإذن الله، وتشخصها بعد كده بسهولة، أو هتيجي في بالك بسهولة. طيب الحالة دي female 17 years old came to the clinic complaints of solitary facial nodule persisting for many years, lesion not painful, not itchy, not progressive, and mainly of cosmetic concern. يا دكتور دي مضايقاني انا عايز اشيلها. For many years يعني unspecified history، بقالها كتير. طيب بالمنظر ده انت تفكر في ايه وايه النكست ستيب؟ شايف الناس بتقول لك بلو نيفس علشان هي ليها بلوش كلر، ممكن. الدرمويد سيست ممكن جدا. فبالتالي upon examination I have to describe is it firm, is it cystic, is it solid, is it يعني الكونسيستنسي هنا مهم ان انت توصفه، علشان احنا قلنا في التيلي ديرماتولوجي انت بتنقل العالم ال 3 دي ل 2 دي زي ما احنا بنعمل دلوقتي. فبالتالي انا هوصف لك شويه واقول لك ان هي solitary lesion on cheek not tender، طبعا not painful في الاول، و not tender يعني upon palpation it was not tender، وكانت الكونسيستنسي بتاعها نقدر نقول firm inconsistency، firm not cystic not soft. ايه النكست ستيب اللي هتعمله للمريضه دي في العياده؟ النكست ستيب تعمل ايه؟ ديرموسكوب اكيد. طيب انا هجيب لك بالديرموسكوب الصوره اهو، وبقول لك ان انا عندي اوفال shaped bluish، طبعا upon palpation هي firm، تقريبا الدايمتر بتاعها 5 to 1 5 ملم to 10 ملم، وsurrounded by slight erythema. ده الديرموسكوب. هل الديرموسكوب ده يفيدك بحاجه؟ يعني الديرموسكوبي ده يفيدك بحاجه؟ اللون، درجه اللون دي اللي هي ما انتش عارف لها، اللي هي نقدر نقول جرايش بلو، ممكن هي مش بلوش قوي، ممكن نقول جرايش بلو، جرايش بلو ان كلر، وفي فيدنج اريثيما اراوند. طيب هل تقدر تكونفيرم دايجنوزس حتى؟ اكيد هتكسكلود بس انها مش كذا ومش كذا، لكن هل تقدر تقول؟ غالبا دي حاجه في الديرمس، طالما انت بتتعامل مع لون جرايش او جرايش بلو او جرايش بلوش او وات ايفر يور ديسكريبشن، انت هنا في ديرمال كومبوننت وفي ديرمال ايفنت، وانا بقول لك دي فيرم، يعني تبدا بقى تشوف دي تيومر، دي كالسيفاينج جرانيولوما، هتشوف دي حاجه في الديرمس، فاكيد اكيد احنا هنحتاج باثولوجي. طيب يبقى واتس نيكست باثولوجي؟ لو انا اديت لك الباثولوجي بالشكل ده وقلت لك خلي بالك باللو باور، وانا هشاور هنا اهو، انا الاقي ويل ديفايند تيومر، ده في ماس اهي. يعني لو راجل انت مالكش في الباثولوجي خالص، شايف كتله هنا موجوده، والكتله دي surrounded by inflammatory infiltrate زي ما موجوده هنا الحاجات الزرقاء دي، تمام. اي شيء abnormal موجود على فكره في التيشوز لازم تلاقي انفلاماتوري انفلتريت حواليه، حتى لو هو تيومر، لان جسمك بيتعرف عليه انه حاجه غريبه وبيبدا يحصل انفلاماتوري انفلتريت. وبعدين بالهاي باور شويه، بالهاي باور شويه، الناس اللي مشغله الكاميرات يا جماعه تقفل، الناس اللي مشغله الكاميرات،
بالهاي باور شويه تبدا تلاقي ان انا عندي هنا ايه؟ خلايا بيزيلويد سيلز، وبعدين البيزيلويد سيلز دي واخده نيوكلياي، واخده شويه بيزوفيليك كالوريشن، وبعدين بدا يحصل ترانزيت تو ايزينوفيليك سيلز، وايزينوفيليك سيلز without نيوكلياي. السيلز بدات تلوز الايه؟ النيوكلياي هنا في الموضوع. فعشان كده بيسموها جوست سيل. كده انا تقريبا حليتها. لو في حد مذاكر ديرماتولوجي هيبدا يجاوب. في جوست سيلز بدات تبقى موجوده، الشيدز اوف كلر الجميل ده، اللي هو تلاقي اللون الازرق وبعدين اللون الاحمر، وبعدين ممكن في نص الجوست سيلز تبدا تلاقي نيكروتيك سيلز لان ما فيش نيوكلياي، والنيكروزس ده يحصل عليه ديبوزيشن للكالسيوم سولتس. فبالتالي يبقى انت هنا قدام حاجه انترستنج جدا في الباثولوجي. واكيد اكيد انت بتتكلم على البايلوماتريكوما. وهنا اول حد جاوب عليها اعتقد الدكتور محمد، بس محمد ايه مش فاكر. دكتور محمد مين يا جماعه؟ حد يقول. دكتور محمد عيد. دكتور محمد عيد اول حد جاوب. بعدين الدكتوره دينا عصمت الشاطره جدا دي برضو قالت لك ده بايلوماتريكوما. يعني الناس مايندد بالحاله دهيت. واللي هيجاوب بايلوماتريكوما ده اكيد هو شافها once upon time in his life. لا يمكن يكون قراها في التكست كده او عدت بالشكل العابر ويتطوع ويقول لك ده بايلوماتريكوما بمجرد النظر للحاله. فعلشان كده قلت لك ان انت to see once in life such a case you will never ever miss. لما تجيلك تاني مرة هتقول يا مش دي البايلوماتريكوما. فبالتالي يعني حاجة جميلة جدا جدا. ربنا يخلي حضرتك دكتورة دينا. لا ما شاء الله ما شاء الله حضرتك سوبر ستار. يعني حضرتك مدرس في جامعة الزقازيق، ده شيء رائع وشيء يشرفني في الحقيقة ان حضرتك تكوني معانا. وما شاء الله على حضرتك، يعني مش محتاج اطنب او اتكلم. دكتور محمد عيد برضو ما شاء الله عليك، انتوا جبتوها كويس جدا. طبعا التشخيص هنا مهم جدا. ممكن واحد يقول لك ياه ده وجع دماغنا، يا عم ما احنا هنبعته للجراح يشيلها. هو الفكره انت بتتعامل مع ايه علشان تقول للجراح ايه. يعني لما يشيل البايلوماتريكوما هيشيلها بشكل جيد ومفيش داعي لسيفتي مارجن ومفيش داعي لحاجه. ممكن لما تديله الوصف ده هو يفتح فتحه صغيره ويحاول يسلك التيومر ده ويطلعه ويقلل الايه حجم التيشو اللي هياخده. الصوره الكلينيكال اهي. ودايما البايلوماتريكوما بتيجي في الهيدن نيك ريجن. يعني انا عمري ما شفتها بره المكان ده في الحقيقه. فدايما تيجي في الايه بالقصه دي. تمام. الكوز بتاعها والايتيولوجي بتاعها في الحقيقه لما بدات اقرا شويه مهم جدا ان انت تربط الاناتومي وعلم الاناتومي شويه والفسيولوجي اللي انت قريه بتاع جلدك بالامراض اللي زي دي. هما بيتكلموا على حته ايه؟ سيبك من السلايد ده وركز معايا في السلايد ده. انا عندي جين اللي هو السي تي ان ان بي 1. بيحصل ميوتيشن في الجين ده ويقال ان الميوتيشنز از ا سوماتيك ميوتيشن. يعني ايه سوماتيك؟ يعني هو مش inherited mutation. يعني mutation which done in your life. بيحصل السوماتيك ميوتيشن في الجزء ده مثلا في الجين ده. طب الجين ده مسؤول عن ايه؟ مسؤول عن البيتا كاتاناين. البيتا كاتاناين ده بروتين وبيلعب دور مهم جدا في السيل سيجنالينج والسيل ادهيجن بين ايتش اذر والسيل جروس والسيل بروليفريشن. يبقى البيتا كاتاناين ده بيلعب دور في هذا الامر. فلما يحصل ديفكت في الجين ده هيحصل unleashed بيتا كاتاناين شويه. اهو انا كاتب الميوتيشنز في such جين. هيبدا يعمل لك فيرجن من البيتا كاتاناين ده which is always turned on. شغال عمال على بطال. يعني active all the time. فبالتالي بيبروموت وبيتريجر السيلولر بروليفريشن والسيلولر جروث especially الماتريكس سيل. especially الماتريكس سيلز. ويجي واحد يقول لي ايه الماتريكس سيل؟ حد بيجنر او حد لسه يعني بيذاكر جلد. الماتريكس سيلز اللي هي هنا اللي هي موجوده
في اللور بول بتاع الاناتومي بتاع الهير فوليكل، وان الماتريكس سيلز دي بروليفريت بسرعه جدا جدا علشان تعمل لك الهير شافت بعد كده as end keratinized product of such hyper proliferating cells. فده الاند برودكت بتاعها زي الماتريكس سيلز اللي في النيل، اللي الاند برودكت بتاعها هو النيل بليت. علشان كده الهايبر بروليفريتنج سيلز دي بتتاثر بالكيموثيرابيوتكس، لو العين بياخد كيموثيرابي ولا حاجه ويبدا يحصل انجين افلوفيوم والقصه اللي انتم عارفينها. فبالتالي حصل ميوتيشن في الجين ده، وبالتالي البروتين ده اللي هو البيتا كاتاناين ده حصل فيه مشكله، وبدا يبقى اوفر اكتف واوفر اكسبريسد، فبيخلي الماتريكس سيلز دي تنمو بسرعه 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 بسرعه، وتبدا تعمل التيومر اللي حضراتكم شفتوه. والتيومر البريفري بتاعه بيبقى بيزيلايد لايك سيلز اللي هي الماتريكس سيلز، وفروم انسايد بتبدا الخلايا دي مش هنقول بتحصل لها ماتوريشن، بيحصل لها لوس للنيوكلياي وبيبقى اسمها الجوست سيل. وبعد الجوست سيل دي بيحصل لها نيكروزس، وعشان كده بيحصل الكالسيوم ديبوزيشن فيها. وعلشان كده هم بيسموه ايه؟ كالسيفاينج ابيثيليوما اوف مالوربي. كالسيفاينج ابيثيليوما اوف مالوربي ده السينونيم بتاعها. ليه بيحصل كالسيفيكيشن؟ علشان اللي هو ايه، لما نيجي نشوف هنا في الاناتومي ادي البيزلايت سيلز الماتريكس سيلز اللي بتبدا تبروليفريت وتتحول للخلايا الجوست دي اللي ما فيهاش نيوكلياي. يعني بص انت هنا كده في البريفري ده، شايف الازرق ده؟ كل ده الماتريكس سيلز والبيزلايت سيلز بتبدا تنقسم وتدي في النص على الجوست، وتلاقي الحاجات الزرقاء اللي في النص دي اللي هي الكالسيوم ديبوزيشن، اللي لو عايز تشوفه احسن من الاتش ان دي هتعمل سبيشال ستين اللي هو الفون كوسا ستين، اللي بتبدا تبين الكالسيوم ديبوزيشن. بس ادي قصه البايلوماتريكوما، وده الايتيولوجي بتاعها. ما تنساش ان في جين اسمه السي تي ان ان بي 1 علشان الناس اللي داخله امتحانات وام اس كيوز، وبيحصل ديفكت في البيتا كاتيناين. بس خلاص، والعلاج هو هيبقى الجراحه التجميليه، بيفتح بقدر بسيط جدا ويشيلها. طب ليه بنقول كده؟ لان الريكرنس ريت فيها مش عالي، وطبعا الكونفرشن للبايلوما اسمه ايه ده، البايلوما ساركوما، البايلوماتراي ساركوما دي فيري رير. يعني انا عمري في حياتي ما شفتها، وحتى في الليتريتشر بيقولوا هي رير جدا. فبس فايده التشخيص ان انت حتى توجه الجراح، او لو انت ليك يعني مهارات خاصه في السيرجريز تقدر تعملها، مش محتاجه سيفتي مارجن ولا محتاجه حاجه. بس كده، هو كده احنا خلصنا حالات النهارده. نعمل بريفنج. احنا عرضنا حالتين فقط، ودي كانت كلينيكال كبسول. الحالتين دول اول مره اعرضهم في الحقيقه. Just to minded by and expand your experience و expand your knowledge و expand your archiving of disorders. عرضنا الهيلب اللي هو الهايبركيراتوزيس لنتيكولاريز بيرستانز، وعرضنا اللي هو الفليجلز ديسيز، وعرضنا اللي هو البايلوماتريكوما او الكالسيفاينج ابيثيليوما اوف مالور. شكرا جزيلا. ان شاء الله الاسبوع القادم باذن الله نشرح حاجه بقى اوفيس بروسيدرز علشان نمشي على البلان اللي السيرفي عملها. خليكم معانا على جروب التليجرام، وان شاء الله نشوفكم على خير. كل سنه وانتم طيبين، واحنا داخلين على رمضان اهو، يمكن الويبينار اللي جاي يبقى اخر ويبينار قبل رمضان. وان شاء الله بقى في رمضان زي السنه اللي فاتت كنا بنعمل كبسولز. يعني انا بدات اقلل المحاضرات اهو علشان ما نعطلش موسم العباده. في رمضان السنه اللي فاتت كنا بنعمل كبسول يمكن 20 دقيقه او 30 دقيقه، حاجه صغيره جدا، وكانت بين السحور قبل السحور بشويه. أنا والله ما انا فاكر، اللي فاكر فيكم يفكرني، بس انا فاكر انه كان توقيتها قبل السحور او حاجه زي كده. كل سنه وانتم طيبين مره تانية. اشوفكم على خير الاثنين القادم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.